الله وانا طالبك تغفر لي ذنوبي يا غفور. يلا وانا طالبك تغفر لي ذنوبي يا غفور. أرجيك والجالك وانا سالك وعيد المسألة، لو ما تطهرني بعفوك ما تطهرني البحور. جيتك وذنبي قد تعلى غار بي مثقلة، أنا من الطين انخلقت أخطي ولا نيب معذور. قامت علي الحجة بدعوة رسلك المرسلة، مؤمن بتوراتك وإنجيلك ومؤمن بالزبور وبسنة محمد وآيات الكتاب المنزلة. لكن خدعت بزخرف الدنيا وزادتني غرور، أبدت مفاتنها وورتني من العمر أجمله. طبعا بما أني بني آدم حصل مني قصور، أذنبت يا مولاي ذنب بالخفا ما تجهله. أسألك تغفر لي وتستر موقفي يوم النشور، اللي يلقفت خلقك صحايفها وهي مستذهلة. من يستلمها بالشمال أفلس وهو يدعو ثبور، ومن يستلمها باليمين أفلح الخير المنزلة. واسألك يا ربي تعاوني على نيل الأجور، أحيا حياة مكسبي فيها من البر أفضله. واسألك جاه مع أهل الدنيا وحظ ما يبور، أيضا وعرف مع أهل الحكمة ورزق تكفله. من لا تهياله مقام مع طويلين الشبور، يبكي على ما ضاع من عمره وخيبة تعمله. وإن شاب راسه لا ترجى فيه تجبير الكسور، لا خير في تالي زمان ما تغانم توله. وماني بناسي قصة صارت وانا زور القبور، لا زلت أفكر في غرابتها وبالي تشغله. ساعة ظهر لي شايب له حول قرنين محجور، في جوف قبر عن هل الدنيا طواه يعزله. سلم وجا صوبي يقول أبنشدك يلي تزور عن حالة الدنيا وعن وضع الزمان وعن هله. أنا مضى وقتي ومرت بطويلات الدهور، والباقي بعمري بعيشه بينكم واستكمله. قلت الزمان اللي يبارينا على خبرك يدور، الوقت نفسه ما تغير ماشي في جدوله. أما البشر لا والله إلا غير من حد الجذور، صار انتقالا من يمين إلى يسار المنقلة. استغرب الشايب من اللي قلت وبلي شعور، حط اليمين على الشمال وخاطره فيها أسئلة. قال افتني عن حالة الشيبان والشيخ الوقور، أهل الخبر والراي والحكمة وضرب الأمثلة، القدوة أصحاب الأمور اللي تطاع بكل شور، اللي يفضون النزاع ويحكمون المشكلة. قلت البعض منهم مثل ما قلت في وصفك، وقور قدوة ولكن رايهم ما ينفرض في مسألة. الطاعة العمياء بقى منها مجاملة الحضور اللي تلاقيها مع أول فرصة متنصلة. والبعض لا عبد يخاف الله ولا عبد شكور، لا زهده شيبه من الدنيا ولا هو جمله. بهيمة يرجع على منحاه الأول ومحصور، في لعب بيلوته وريح سقارته ومعسله. والبعض الآخر شابت رموشه على درب الفجور، ينقل جوازه للسفر من مزبلة لا مزبلة، وشيمط زاني قضى عمره بحانات الخمور، والعائلة ورعن يغرر به بنت مهملة. قال افتني عن حالة الخفرات ربات الخدور، اللي تصانب بيت عايلها وبابه تقفله، شيهانة تشمخ عفاف وتصقل فروخ الصقور، بين الفريق بشتها الضافي وثوب تسبله. قلت العذارى في زمننا ببغاوات الطيور، تقليد هرج وعرض ريش خلفها تستخمله، تلبس عبات ضيقت حول الردايف والخصور، فضيحة تكشف جسدها من علوه لاسفله، وموضة شيال تكشف الوجنات والوان الشعور، والمحرم تبدل بجوال بيدها تنقله، لا فوحت صفر الدلال ولا عرفت غش القدور، تطبخ لها خدامة بالعائلة متوكلة. الأم ما صانت عفاف البنت من عمر الزهور، والأب ديوث تحكم حرمة مسترجلة. قال افتني بحال الشباب الصلب صياد النمور، الفارس اللي ينطح خصومه بزند يفتله، الوافي الشهم الغيور اللي العرض الجار سور، البار عند أمه وأبوه علم ربعه يشغله. قلت الشباب بوقتنا
وجهه مثل بدر البدور، والجسم من زود الرخاء ما تنفتل فيه عضله. قصة شعور صيرتهم لا إناث ولا ذكور، والثوب راح ولا بقى عالم متبنطلة. ناس فلنتينو وناس تلبس كريستن ديور، صار التنافس بينهم في لبسهم والجنتلة. من كان يشرب من قرار البير مشروبه بيور، والبل رعيها غدا يشرب حليب النستلة. ما فيهم اللي قام دون أعراض جيرانه غيور، إن قام قالوا وش ملقف حضرته وش دخله. والوالدين حقوقهم ضاعت وعنهم في نفور، إن غاب عنهم لا تذكرهم ولا جاهل وله. بدع عليهم شلة تهوى الوطا بين الجحور، لو تعزله عنهم تبي له شان كأنك تقتله. ولا راح يوم يشارك ربوعه بحزن ولا سرور، حتى ابن عمه يعرفه بالوجه واسمه يجهله. بدل حكاه وضيع سلومه وحاله في دبور، وان شاف ضيف يخش حتى انه يفارق منزله. ناظر لي الشايب بعين تجمع السبع البحور، يقول أنا لا يمكن أدخل مجتمعكم واقبله، أنتوا لكم وقت تصدع من بلاويها الصخور. ما يقعد الجمال به ساعة ولو ضاع جمله.